اهلا وسهلا ومرحبا، صباح النور، صباح الخير. كي صبحتي اغلى متتبعين عندي في القناه؟ مزيانين بخير؟ كيف نتوما الميمات والخالات وال clients ديالي؟ دابا حتى ال clients زادوا، ياك البنات؟ ايوا نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيده. باش كتمناو انا جبرتوني هابطة نهبط شي صخيره الحباب بحال وجهكم. جوج الناس خصهم الشيلان، هابطة نهبطوا لهم وخصني نمشي نجيب البانطوفان. اختي الزهرة ضروري ما جا من طنجه، قالت لي انا خرجت باش نتلقاها نعطيها لها نديها بنتها وصافي يا الحبايب. وعاد نطلع من الدار، شو خارجه بكير يا البنات، عاد نطلع من الدار عاد نوجد معكم اللي قسم الله صافي. العواول قالوا توحشوا شي طويجن دبيبي دلادان صافي، ونطلع عاد نفطروا البنات. والله الا خرجت بكيري قلت نربح الوقت، وان شاء الله بحول الله منين نطلع ونسربي اموري نمشي. انا كومونديت على شي حاجة للسخره، شي حاجة عي قليله البنات. شوفوا عواول قويله صبحت صافي. ديما الماء الصاك عندي فيه الشيلان صافي، أربعة هبطت الشيلان جوج في جوج، الحمد لله اللهم لك الحمد. صافي الحبايب طلع في يدي اللي كتب الله صافي. خليت ندى كتغسل القشوح، صرت لهم الحليب من الدار. قلت لها، قالت لي والو ماما تنسيناوك ما سنسوها. بناتي يفطروا معايا ما ياكلوش بوحديتهم والله العظيم. وقلت راه نهبط على رجلي عامله معاهم في صافي. ملي كنت طالعه نطلع في التاكسي، ايوا صافي الدنيا باقا خاوية والارزاق كتفرق في الصباح، في الصباح بكري. انا كنت اليوم عوالا نهود من فنيدق البنات، كنت ما تسوق لكم فنيدق. عيطت لواحد السيد وعمل معايا ولكن ما كتبش، خرج له شي شغل. ان شاء الله دابا نهود عاود نشوف لكم شي حاجة هيدا. المهم احنا ماشيين مع بعضياتنا، الله يسر الامور يا ربي، واللي شي حاجة الله يعاونو يا ربي ويسهل على كل واحد اللي كيعمل شي حاجه. خوتي العزاز، اي والله سبحان الله هي كلشي وماشي في مشيئة الله. صافي يلا انا بنت معكم وحتى نشوفوا شنو ما نزيد في هذا الفيديو. قبلوا على خصكم او يضربني شي موتور على الصباح، باقا مدوخه. شربت الماء وخرجت الرغيمه الماء في يدي، انا شهية ما عندي شي دابا، فهمتوا؟ هو نص النص فتح والنص باقي، النص باقي. قلت لكم الشهية ما كتصبح لي شي دابا البنات. ايوا هي هذيك وهو هذاك يا الحبايب ديالي. شكرا شكرا على ال live ديال البارح، كلشي دخل عليا في الواتساب قال لي ضحكنا في ال live، دوزنا ال live مزيون. كنقول لكم الله يكبر بكم. عزيزه كنتينا لاباس؟ صحة لاباس، تينا مزيانه شوية اختي حبيبه، الله يرحم يماك، الله يرحم والديك عزيزه، بارك الله فيك. هادشي اللي كاين. يلا اخوتي انتم معايا. شوفوا البنات انا هابطة اليوم الحد كيكونوا جباله جباله كيجيو بكري مساكن، الله يعاونهم الله يسهل عليهم. كنبغي نعليه كاين الرباع. دابا انا ماشية direct على حسب الناس، خدي لقات في يدي من هنا. هاد الحوينات عنده كلشي هنايا البنات، بطني ساعة كلشي، فهمتوا؟ مرة اخرى كنتو سقسيتوني عنده الحاجات برا، الحاجات برا. المهم اللي ديك الدريره شحال مزيونه البنات، شفتو دخلت من عشاق القهوة انا. شحال هذا اسبريسو القهوة؟ كنصور لك حيت ما هناش كعارف لابسه البنات. لا لا هاد ستيتو ستيتو هذا القمله. 120 درهم. يا مزيون، خسارة كيحمروا يا البنات، فهمتوا؟ المهم اللي بغى شي حاجة نعاود لكم فيديو. دابا عي مزروبه وصافي. الحانوت ما شاء الله. طلعت من الواد. صورت لكم مرة اخرى، جاو الناس مقمرين كون مساكن هنايا. ها اللي كيكون اسمع، اللي كيكون اللي مهتم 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 بال bébés. شوف couches كيحمقوا يا البنات والله العظيم، لا couches وكل حاجة وثمن ديالها. ياك هادو مستعملين؟ اه بوكاسي. بوكان باقي جدادين البنات، بلا ما نوضح. شوف باقي جدادين البنات، كل حاجة والثمن ديالها فن والله العظيم باقي. المهم جواتوني مزروبه هبطه نتلاقى اللي خصو ترموس مواكن. انا كنتهرس لي الغرض في الدجاج ما جبرتوش، كيجيونا هنايا الناس بزاف. مغليات اشكال والانواع البنات. بريسة القهوة شفتوها؟ دابا نعاود ان شاء الله نرجع. يلا الله يعاون، الله يجيب تيسير. مرحبا بك. قلت لكم البنات دخلوا، سبحان الله الناس دخلوا يسخروا. اي والله يجعلنا قدام الربح، والله العظيم الله يجعلنا قدام الربح. ها بسيلات بلديه، ها الكرافس قدم الطاوله، هادي زبدة بلديه، ها خيرات الله، ها ما شاء الله، قل هو الله احد، ما شاء الله الخير الخير. ما خاف هيداك. لا. الناس يجيو مورا سباني وانا كنوريكم كلشي هنايا ما شاء الله. شفتوا الدنيا، تقول حتى واحد باقي كلشي ناعس، هو كلشي فاق. شفتوا كلشي. زيتون بلدي. شحال ديك الزيتون سنانه؟ هذا 2000 فرنك. عاد لي واحد مسكين. 2000 فرنك جوج دراهم كيلو، ماشي نص كيلو. ها؟ 2000 فرنك جوج دراهم كيلو. ودابا عاد قلتي لي 2000 فرنك دابا، ودابا زادت 2 دراهم. انا ما عرفتش انا. لا والله ما زادني والله. انا كنعرف البيع هو هذاك 2000 فرنك، 2000 فرنك صافي. كتدخل وتخرج في الهضرة. ما عرفنا. نص كيلو عامل حسن، عامل حسن. انا نبيعو 46 دائما، ماشي. البنات كتشوفوا يا البنات، انا جبت السلعة والبنيته تهجموا. شوفوا الزين والسلام. سلام. عند فين جيتي؟ خصهم نتلاقاو شاده. فاطمة. عند فاطمة. وادي. سلام كريستينا، لاباس بخير؟ شفتوا البنات واد. دعمنا like. اسمع اسمع اسمع، شوفوا البنيتات متتبعين يا البنات. انبوسك انبوسك انتينا، والله الا الله يحفظكم وليداتكم، الله يخليهم لكم قسما بالله. اي والله. يلا المتتبعين وريتكم هاد الاجواء مزيونه. اجيو جيبوا ولادكم وجيبوا البنات والذكوره. وهنايا الحبايب دخلت قلت نشاده اش قبط لي بنتي واحد اللقطة، شلل ديك الزيتونيه البنات، خصني نفطر به، طلع فيا واحد الجوع واحد الجوع. المهم ما ديوش على اختكم ديك الصباع. الحمد لله ولله الحمد. والله الا تلقاوني متتبعين شافوه مباشرة مساكن كيتزوروا. شكرا شكرا لكم. هنايا كانت باقا معايا الاخت، ودابا صافي ملي كنتعرفوا ما عرفتكم واش clients واش متتبعين واش خوتي واش الله يكبر بكم. كانت كتهاود مع ندى ومع شاده وبنيته ديالها ما شاء الله، حتى هي ما شاء الله كاملين بكم. زعما اللي تلاقيتكم لا عين الله تحرسكم ياك البنات. صافي هنا حكيت له البنات التويمه، حكيت له التويمه شهيته الله يرضى عليك. شاده كتعدل لي pommade في يدي البنات. عدت له التويمه، عدت له فتيوتات الكيمون، شي حاجة الصحصر، الزويته، عصرت الليمونه، وقيله ديك الطرف ما بقاليش اولا شاده ما كانتش متكيه على بلاي ما عرفتش يا البنات. ومع نتوما كتعرفوا ملي كيكون معكم شي واحد انا والله ما كنحسبكم، كتقول لي بالعكس والله الا قالت لي الدويره سبحان الله في الكاميرا كتبان كبيرة، وملي كتجي قالت لي ستيتوها بحال قلت لها بحال تقشاوش. اللي كيجي عندي كيقول سبحان الله. وكنقول لكم اللي قبل على اختي فاطمة مرحبا والف مرحبا. والله الا مزيان ليش زعما الصراحة الله ما توصلنا عندي حتى للدار. خدي وجدت لك اختي الحبيبة الغدا على حقه طريقه اللي كتب الله الطويجين داكلو معايا. صافي هنا كبيت له زويته، اللعبة ولا الزيت بحال الذهب، بحال الذهب كنكبو قطرة. هنايا صرت مورا الطاجين. شوفوا جيت جبرت ولادي سيقوا لي البنات الله يحفظهم ويحفظ لكم ديالكم. سيقوا له ديك ال tapis الكوزينة كانت عندي مصبنه تو زعما عدلوها لي، عندي patio هذاك فرشوها لي في patio زعما. اي والله يحفظهم والله العظيم. ملي كتجيو تجبر الدنيا هيداك مجموعة كتعطيك الخطر. صافي الحمد لله. نص المتتبعين هذه دي الدواء ديالي يا البنات، نص المتتبعين شركنا الطعام والله العظيم لا شركنا الطعام. والله يجعل محبة دايما ان شاء الله باذن الرحمن. الله يجعل يا ربي محبة دايما، نتلاقاو هنايا وفي ديك الدار دايما ومحبه لله. والله العظيم لا كنهضر من القلب ديالي يا البنات. والله يسهل عليكم ويعطيكم ربي منويتو في الخطر ديالكم. انا فطرت البنات البنيته اخوتي الحبايب، فطرت الزيت والزيتون والخبيزات الزرع كليت فيها الصراحة د الله. صافي وكان تما المالح كان الرزيق د الله كامل. اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. شوفوا شادايا البنات، شوفوا قلت لي حي ربي ما جات واحد تجي هاد القندوره، ديك القندوره اللي عليها البنات عندها واحد الفتحة حتى النص ديالها راشيين راشين يلا خيطتها. يلا جوزناها لا بالنقشه هي واخرى وكيتفتحوا بوحديتهم، ما عرفتش علاش يا البنات. شوفوا عاود ندى جازت، ها هي بنات خليتيها يا شاد ندى، خليتيها والله العظيم. صافي هنايا البنات دخلت كنجمع هاد الكوزينة، كانت مجموعة يا البنات. المهم ملي كنفطروا الحاجة مرونة، هي الحاجة صغيرة، هي مجموعة. هي دخلت الاخت ليلى قالت لي والله الا كتشهي، واليوم ما بارطاجيتش معكم، صبحت لي بوريكه، البوريكه د الماء هابطة، هي شافتها بيدها واخا جفوا العيال عاود خرجت. ايوا دابا يجوز لي هاد اليومين ان شاء الله ونشوف عاود المعلم د plombier اخر د السخان، باقي ما بغاش يهز وهو كيعدل الماء. معلم د الماء بصح الصراحة الله عنده الشغل، ولكن ما عرفتش شنو وقع له معايا، اولا اللي كيجي عندي كيتوقع. اسكت بنتي، قلت لكم اللي كيجي عنده كيوقع له كوارث، ما عرفتش والله العظيم. اي والله يجعل كلشي مغفرة الذنوب. صافي يا البنات هنايا شبرت هاد التشوبينه، جمعت فيها ديك الطبيصه خليته حتى قطر من الزويته، وديك التويمه كنكرطه عدلته، وخرج واحد، خرج مريور شي حاجة الصراحة، ما خرج شي حلو، ما خرج شي حلو. طحكتني مولاتو مسكينه، في الاول قالت لي 2000 فرانك، ملي قلت لها عدل لي نص كيلو زادت عليا 2 دراهم، قلت لها علاش الشريفة علاش، واخيلا خلاتها انا دايدك في المونتاج. ومن بعد زيدت لها قلت لها هاك، لا قالت لي لا لا دابا خرجت من دوق 2000 فرانك، قلت لها تسهل، هما مع ملي كيجيو مساكن. اي والله انا كيعجبني هيدا يبقى فيه الزيت وطريف د الليمه كنقطعها فيه كيجي مزيون الصراحة، كناكلو بوحديتي قليل ندى في كيعجبها الزيتون غريب الزيتون ديالها عاود. ايوا صافي هادشي اللي كاين. قلت ارا نجمع هاد المسائل هادو هما الطريفات اللي مرضنا الغدا هنا وهنا كنطيروا يا البنات والله العظيم. لا النهار كيقول لك ما فيه والو، وهي كتعدل فيه الخير والبركة. دابا خرجت في الصباح وقضيت الاغراض ديالي، تلاقيت 3 د الناس عطيت لهم الامور ديالهم الله يسهل عليهم، وجيت انا انتم كتشوفوا جات عندي الاخت ليلى وبقينا كنتهاودوا نوتو. الانسان هو ماشي يسمي الله فيما كيدور هو كيستغفر وربي كي دغيا دغيا. دابا كنستنى ان شاء الله غير نطفي نطويجن، بقى ما طفيتلوش يا البنات، غير نطفيلو ونعدل لكم الفيديو ونهبط ان شاء الله نتوكل على الله. انا قلت لكم هبطي على واحد الغرض ضروري باش نصردو نمواله ونجيب اي شي حاجة قليله هدايا معاكم اخوتي العزاز. اي والله صافي هادو الباستيات ديالي عاد تفكرت، قلت لها ارا لي يا بنتي، كنت شربت وحده ودابا منين دخلت الكوزينة قلت لها ارا لي باستيات السكر، كنت باقا ما شربتها ما شريتها. قلت اي والله باقي ستر هنايا ما بغيتش نضيع هاد قطرة ديال الحليب. من بعد كبيتها في دقمي، وسخت الكاس وسختو كبيتها في الدقم ديالي، قلت ارا. اي والله ايوا نتمنى يا ربي يا الحبيبي يلاقيني مع ولاد الناس ومع الدراوش في حالي ومع الانسان مزيان، الانسان مزيان هذه هي واحد النعمة الله سبحان الله تعالى. صافي كنفتح ديك البلاكار تاعتي، قالت لي ديك ليلى لا اختي الدنيا كتشعل، قلت لها حح يا قلبي والله العظيم. كنفتح ديك البلاكار كضربني برودة. اهلا البنات، هنا بنت معاكم. شوفوا كنت كنقطع البصله كنقطعها وبكيت. شكون؟ ما تبانو دبر ما دبر راسك البنات دخل. المهم ما كتبان حتى واحد، كيبان حتى واحد البنات. صافي هنايا رجعت الطويجون، باقي ما عدتلوش الاقامة، قلت ارا نبان معكم شي حاجة. شوفوا الكوزينة كيف بقى، شوفوا يلا البنات عدلت قطعت البصيله والتويمه وقزبر المعدنوس والملح وكبيت له الزويته. المهم قلت راه نبان معكم عاد نمشي نصفي ديك الكوزينة ونجمع برا. جمعات جبرت شاده. شكرا المتتبعه ليلى طلعت عندي كنقول لها شكرا. عيطت لي البنات قالت لي ديك بيجامه انا ديتها وانا نسيت شنو دات والله العظيم. المهم قلت لها انا جبرتيني في المدينة، هبطت بكري البنات، هبطنا اختي الزهرة، مشيت عاد مشيت شريت la pantoufle وديتها لها وتلاقيت شي المتتبعين عطيت لهم الشيلان ديالو وصافي. والله العظيم ضحكت هذا الصباح مع المتتبعين والله العظيم، زعما صراحة الله والله العظيم محبة الله، محبة الله، محبة سبحان الله عجيبة غريبة. ولا حبك الله حبب فيك خلقه، هذا ما نقولوا صلاة على النبي وقل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. ما شاء الله عليكم. عيطت لي ليلى قالت لي انا كنقول لها ام زينب، عندي في التليفون ام زينب، هي دابا جات من عندي قالت لي انا ليلى. ما شاء الله ما شاء الله. اللي قلت لكم اخوتي اللي تلاقيتها منقبة دات السلعة كانت من عندي مرة اخرى، والله الا هي اللي كانت طلباتها ومسكينه قالت لي انا ما نقوز موراك بالطوموبيل صافي. وانا البنات نسيت ديك الهضرة اللي قالت لي ليلى، وخرجت بلا فطور وبقيت كنستنى اختي الزهرة ومشيت للحانوت ومشيت الشارج تخسر لي مشيت شريته. المهم اختكم ضاخت عي طلعت في يدي اللي كتب الله. طلعت قلت لشاده، عيطت لهم قلت لهم وجدوا لي قهوه. قالوا لي ما تطلع انت كتعرف تعدل الطريق. هايدا قالت لي فاطمة فين؟ قلت لها ليلى اختي، قلت لها ام زينب، كنت باقا ما عرفتي ليلى. قلت لها ام زينب اختي ما نسيتك من بالي من بالي. قالت لي والمهم انا طالعه عندك في الكراطيره. قلت له وقف قدام الجماعة اي واحد يوريك الدار. وجات من عندي ما شاء الله ما شاء الله منين علت ما شاء الله. هي قالت لي ويدي، قالت لي تاتينا تصدمت فيك. قلت لها الله يا اختي كطلعوا لي المعنويات. المهم خوتي المتتبعين مرحبا الف مرحبا، اللي بغى شي حاجة كتسقسي من يدي. الحمد لله بقيت كنخوه نخوه عاود زاد عمر ان شاء الله بحول الله. الاثنين نمشي حتى كنشوف نسمه البصلات كيعجبني نعدل العطريه. نمشي للطبيب ان شاء الله وصافي. بالنسبة لهذا ال body اللي كنت جبته هو الصريول ديالو ما بغيتش نبيعو للمتتبعين، حيت ملي فتحته قلت ما كيتيراش ما مهم انا الحاجة مهم تبقى ليلي حتى انا ما عنديش. ها هما هادوما عرفتوهم البنات، عرفتوهم ديك اللي كان هو الصريول ديالو كيجيو مزيونين. وفهمتوا البنات كيف زدقوا؟ شفتوا اختي ليلى عليا فني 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 والله العظيم زدقوا فني كيتيراو كيجيو. مهم ما تحشمتش، قلت اللهم تجي فيا الحاجة وما كانتش مزيانه ولا تجي فيكم. وحاجات اخرين ما عارفاهم واش كيتحببوا ولا كيعيطوا لي الناس كيقولوا لي qualité فنه. المهم اللي تحبت شي حاجة ديالو هذا قلت لكم عند الله نتلاقاو. انا ما حتى حاجة ما تعدلوا على التقليد. منين نعطيكم حاجة ونقول لكم هذه انا جربتها انا عدلتها انا كليتها اولا انا شربتها، عرفوها بالتقليد ديالي. اما الحاجة ملي كنجيبها هذا جهدي عليكم اخوتي، كتشوفكم qualité مزيونه. وكيفاش كنقولوا واحد المثل كيقول كنفهم يا خوتي وكنسى كيفاش سكتوا العيال. قلت لكم كيفاش كنقولوا بيجامه كتجوز وقتها، ما حتى حاجة ما كدوم، الانسان كيجوز وقته، هي حنايا كنجوزوا الوقت ديالنا. هادشي اللي كاين، نتمنى ربي ما يحشمنيش معاكم يا ربي، اللي يحشمني يا ربي يا الحبيب اللي يحشمني معاكم لا في الدنيا ولا في الاخرة. تلقاوني في الاخرة تقولوا لي يا فاطمة ديك الشيء كان كيحمق. شوفوا شي كوزينه هيدا تشوفوها عندي في الطاجين. قلت لكم البنات صرت مورا الماء ما بقاليش باش نبدل هاد المساكن هادو، هاد الذنوب هادو ولادي اخرين عاود. قلت لكم كيعجبني حتى تعرق هاد البصله عاد نعدل الاقامة صافي. قالوا خصو فيها الجلبان والبطيطه والطاجين ما عنديش، جبت هذا الطاجين من عند منار، لا ودنينا لا راس ما عنده. طاجين ستيتو ما يهزليش هاد ثلاثة الطريفات. المهم وطلعت البنات وجلسات معايا ليلى، كنقول لك شكرا اختي الله يكبر بك، الدخلة ديالك الصراحة الله انا كيعجبني ما نكذبش عليكم، كيعجبني نكبر بالانسان نكون موجده الغدا، انا ما فراسي شي ما جا، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله اخوتي العزاز. المهم ان شاء الله اليوم ما نهبط على شي غرض د واحد الاخت من الصخر لا هذيك من صردمله، وما نطلع في يدي شي بياسات قلالين هيدا حتى نغدا ان شاء الله يكون شي حاجة جديد، شي حاجة في المستوى نطلبوا الله يا ربي. وبالنسبة دخلوا عليا الناس على الزيت اخوتي العزاز، منين ما يوصل الوقت ديالو انا ما نطلع بيدي، عيطوا لي الناس من الجبل ما نطلع بيدي ان شاء الله بحول الله ويقدرني الله ودبرت شي نصيب ونعدل شي حاجة، دبرت شي نصيب نطلع بيدي ونعدلو، ما كرهتش حتى انا، فهمتوا؟ انا كنأكد عليكم كانت الحاجة بيدي وبالكاميرا وكنصور لكم، انا ما نعدلو لكم باليد ديالي ان شاء الله بحول الله. كنهضر بالاخص مع الناس الجالية اللي خصهم شي حاجة على اليد وشي حاجة يتشرى الزيتون يمشي للمطحنه يتطحن قدامكم، نعدل لكم فيديو ديالو خاص باذن الرحمن. كنقول لكم ولا طلعت انا وسهل عليا الله ودبرت شي نصيب بين يدي نعدل واخا غير شي حاجة، ما دبرتي الجهد غالب. هادشي اللي كاين، كنقول لكم الهضرة هايده في وجهكم باش نكون معكم صريحه والله العظيم. ايوا هادشي اللي ما نقول لكم اخواتي العزاز، هادشي اللي ما نقول لكم، هادشي اللي ما نقول لكم. ايوا صافي نوجد الغديوين وليداتي وعاد ما نمشي البنات عاود نهبط من المدينة والله المستعان. الحبيب العزيز هو اللي معينا ان شاء الله بحول الله اخوتي العزاز. صافي هذا شوية ديال الابزار صلاع عندي كاملين البنات، كاملين مقلتين كاملين ما شاء الله عليكم. غير كنبغي نشارك معكم صافي والله العظيم. شحال الكاميرا شاده؟ جبتي لي الماء؟ لا. ايوا بحال ديك النهار. الكاميرا شاده ولا لا؟ شكون؟ دخل دخل يلا يا اختي. الناس كيدخلوا كيفرصوني كيقولوا ما يعدلوا الرسكس، شنو تقولوا لهم البنات؟ برافو. المقادير. شو يا اختي وهاتينا، شوفوا يا خوتي، شوفوا شوفوا. اختي انا تعلمت نعدلهم، خصني نقول لها كل شيء. وتقولي من المرة الاولى. ما نقطعلكش الصوص. ما نقطعوش. عطي تحية للمتتبعين بعدا. تحية لكم. لا حول ولا قوة الا بالله. ايوا هادشي اللي كاين. يلا البنات هانتوما معايا، شفتوني شنو عدت. عندي شي حاجة الجلبانه هنايا، والله ديك الجلبانه فهمتوا يا البنات، بقى لي ما نشوفوا يخ صافي، نخلي حتى يتعرق مع المرقو ما والو وصافي. المهم هدرت له اليبسه، السكينجبر والخرقوم، شي حاجة سريعة القزبور كتحمقني نطيب بيها وصافي. يلا هانتوما معايا، مسحت البوطه هي الاولية عاد رديت عليها. وشكرا لكم، شكرا على الحب ديالكم، كتعطيوني طاقة، كتعطيوني حلويه اخرى، واخا كان الانسان كتعطيوني ال courage البنات، كتعطيوني ال courage. يلا المهم هذا الفيديو ردوا عليا على حسب اللي قلت لكم الزيت، والله على قبلكم السفر البحوره والويدان. واحد الديسكو كان هيدا ياك البنات. المهم علينا، الله يسمحنا من بعضياتنا، وشكرا لكم، شكرا للحب ديالكم، شكرا لكم كاملين راه متتبعين هانتوما معايا. صافي اخوتي، وهنايا كوزت معكم، رجعت الطويجن باقي كي يتقلى، باقي قلت راه نحيد هاد القشيعات من هنايا باش نكمل الفيديو معكم. ايوا الانسان هو كي يضرب تماره على وليداتو، ما كاينش شي ام في الدار ما كتعداش هادشي هذا وصافي. وان شاء الله غدا بحول الله قلت نسبق الطبيب هو الاولي، نهبط الطبيب ديال الحومه نشوفوا شنو ما يقول لي ونشوف شنو كاين. دابا البنات انا كنخويه وهو عاود كيرجع يعمر. ايوا لا اله الا الله، اللي كيجي فينا كيأثر، اللي كيجي فينا حنايا كيأثر يا البنات. ايوا الحمد لله والشكر لله. صافي شوف الكاميرا كيف خليتها بعيدة هدايا وما رديتلاش البال البنات. صافي نزلت ديك الكويسات في تما، ديك الرقيعه مصبنه يابسة نزلتها تما، قلبت عليها هاد الفناجل هادو، من بعد حيدتهم خليتها قشيعات اخرين ساعات كيقطاروا. صافي كنشوف كاميرا واش مشعوله او لا. وهنايا كنحك، اما خص بحوق شعد العشاء وهذه خسلاتهم ما عرفت واش هذا ولا نادا، انا خليتهم وخرجت. شكون؟ نادا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له. وسبحان الله البنت رحمه، والله العظيم لا البنت رحمه، كلشي رحمه، ولكن سبحان الله البنت نطلبوا الله يا ربي يعطينا ذرية صالحه والذرية دهزنا في الاخر ديالنا وتشوف هادشي هذا كامل، وليداتنا وليدات المسلمين كاملين يا البنات. اي والله تشوفوا يدي ما كنتحكمش فيه، كنحاول ما امكن. المهم انا خصني نشارك معكم فيديو. البارح كلشي كيقول لي فاطمة والله الا ال live طلع غزال ضحكنا، كنقول لكم الله يكبر بكم، هذه شهادة كنعتز بها. الكوزينة الغديوه كطيب وانا مساليه الكوزينة، باقي ما جبتش الماء، خصني نسرد شي عايل يعمر لي من العين باش نغسلهم ونفركلهم. باقية البنات صافي حكيت اللابابو، حكيت قشيعات اللي تحيدوا. رديت هنايا الطويجن البنات، قال لك ضروري خصهم بطيوطه. شوفوا البنات لا ودنين لا يدين، هي واحد اليد. ايوا قال لك اللي يزيد فينا ولا ينقص مننا ياك البنات. صافي ها هو الطويجن على حق وطريق، واحد النسيمه طالعه. صافي في هاد المريقه ما يطيب ما يبقى حاني حتى يوقف في لي الدم ديالو، فهمتوا يا البنات؟ شوفوا المريقه كطيب وهي اختي ترى. ايوا ما شاء الله عليكم، نتوما شو كنقرب لكم يا اختي، نتوما موالين الخير ونتوما موالين التاويل، والله العظيم هي كنشارك معكم النهار ديالي وصافي. وهنايا ما نشد معكم في هذا الطويجن، باقي ما طاب باقي حتى شي حاجة. المهم وريتكم عيش انه عدتني وليداتي، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. خليتو تقلى مزيان في البصيله مزيان تدهبت، نتوما كتشوفوا اللوين ديالو كيفاش تقلى. عاد البنات عدت له المسائل ديالو، شاركت معكم كلشي، وكنتمنى الفيديو ينال الرضا ديالكم. المهم الدنيا مجموعة عنا، تصبينا هو كاين، ما نطلع نشرو ماشي انا نطلع العائلة. ايوا اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. كنشكركم بزاف بزاف يا اغلى متتبعين. شو خصني ناقص بوطه دابا عاد رديت للبال. ونعطي النقص ديالها. والله الا مسحتها عاد طيبت عليها. شوفوا كيفاش كترجع. قلت لكم الحبايب كنتمنى الفيديو ينال الرضا ديالكم ويعجبكم. الله يكبر بكم ويسهل امركم ويفتح لكم ربي من حيث لا تحتسبون وتحتسبون. وشكرا شكرا على المتابعة ديالكم. واللي عدلتوا هذا النهار ما نبارطاجيه معكم باش ان شاء الله عيد طيب الغديوي ونطفيلو ونمشي ان شاء الله ربي يسهل الامور علينا وعليكم. وانتظروا ال live في القناة الصغيرة ان شاء الله بحول الله. القناة الثانية الا جبت شي حاجة ما نشارك معكم، ولا ما جبتي ما نفتح معكم ال live ونجلسوا نتهاودوا مع بعضياتنا واحد الربع ساعة وتصبحون على خير. يلا اغلى متتبعين عندي.